شبكة التشاور المشتركة بين الوزارات المكلفة بإدماج مبدأ المساواة بين الجنسين بالوظيفة العمومية التأمت اليوم في لقاء تنسيقي، وعلى طاولة النقاش بحث البرنامج الحكومي المتعلق بمقاربة النوع ومدى تواجد المرأة في مراكز القرار. إيمان سلاوي وعبد الهادي السكيوي. المساواة بين الجنسين في الوظيفة العمومية من بين المحاور التي تطرق لها هذا اللقاء الذي حضره أعضاء شبكة التشاور بين مختلف الوزارات المكلفة بإدماج المساواة بين الجنسين في الوظيفة العمومية، كما تم تقديم برنامج عمل وزارة إصلاح الإدارة والوظيفة العمومية في مجال مقاربة النوع. وهذا البرنامج كيتضمن واحد العدد ديال الإجراءات في مقدمتها اولا اضفاء الطابع المؤسسي على هذه الشبكه، ثانيا تفعيل مرصد مقاربه النوع في الوظيفه العموميه، هو هذا المرصد موجود في هذه الوزاره ديال اصلاح الاداره والوظيفه العموميه، ثم تحديد شنو هي التدابير ذات الطابع الاجرائي. استراتيجية مؤسسة مقاربة النوع بالوظيفة العمومية تم وضعها بالتعاون مع هيئة الأمم المتحدة للمساواة بين الجنسين، وذلك للعمل على تمثيلية متكافئة للنساء في مراكز القرار. هو برنامج عمل كيتبنى على استراتيجية إدماج النوع في الوظيفة العمومية اللي من خلالها غادي يتم في 30 قطاع وزاري تحسين من ولوج نساء المناصب ديال المسؤولية كما كنقولوا، لأنه واخا المغرب بالطبع بالالتزامات ديالو عمل مجهود كبير باش أنه يزيد من النساء في المناصب، مع ذلك كنبقاو مازال في 22% تقريبا. هذا وتعتبر شبكة التشاور المشتركة بين الوزارات المكلفة بإدماج مبدأ المساواة بين الجنسين بالوظيفة العمومية آلية للتنسيق بين مختلف القطاعات الوزارية وتبادل الخبرات والتجارب في مجال المساواة.